غادي نديرو la traversée تاع le pont de la Caille، حاجة touristique et très intéressante. صبروا معايا برك، tourisme gratuit. On va faire la traversée. هيا بسم الله. غادي هذا هو le pont de la Caille، كلشي باين، nationale 201. هذا هو. On va faire نديرو la traversée تاعه، le pont de la Caille. شوف الحديد تاعه مسدود، شوف با با. هيا بسم الله. Voilà، دايرين لك هنا plaque يفهموا كلشي. Le pont construit d'après les plans de l'ingénieur Le Belin. Donc il a été inauguré en 1839. Voilà. Voilà. ما يخلوكش. هاك شوف الناس يدير footing. Voilà. راك تشوف la nature هنايا، عالي بزاف، يخوف. Voilà. راني au milieu مازال. ب le bois مصنوعة، با يخوف، يخوف تاع بصح. ب le bois اللوح وطلع على le fond. Voilà، احنا قريب نوصلو صي. Voilà، راك تشوفه مسدود، قابلينه مليح. نعمي راني قطعت بكم le pont. شتو le pont؟ هذا كاع قطعناه هذا. بن عمي قطعنا ال pont، تنينا منه. Voilà تنينا. شوف باش شادينا هنا، حتى لهنا مسدود، قطع كاع الطريق هذا قابلين les deux côtés. راك شو دايرين باللوح تاني، شوف وين تريح، partout يديروا لك وين تريح، poubelle. بن عمي. Voilà جينا منا، ها هو ال pont. هيا بصحتكم.